اروح تملح انت complexé va. L'inspecteur طار. اسمع، في الحين روح جيبوا لي المكتب تاعي وروح فتش على سي جمال المفتش السري وقولوا يجي في الحين كذلك، راني نستنى فيهم. واش جبت لنا نعملو هنا inspecteur؟ جينا نحط شويه نتاع l'essence. او l'essence هنا. او زين عن بالي كاين الطريق، c'est pas la peine تعيط. سي محمد، يا البانديت، سي محمد. واش كاين؟ واش تحب؟ اعطينا شويه نتاع l'essence يرحم والديك. l'essence البابورات ماشي الطوموبيلات. هيا روح تملح على روحك، روح. اروح تملح انت complexé va. Inspecteur، inspecteur، هيا تشوف، هذا هو المضرب اللي كنت نحكي لك عليه، اسمه سيدي فرج. في عام 1830 فرنسا هجمت علينا منا، كنا نستناوها من الشرق جاتنا من الغرب. راك تشوف هاد البلدان كاع بكري ما كاش، كان غير الرمل والبحار، ما كانوا غير البابورات البحريه، بابورات معمرين عسكر بالمدافع. آي! L'apprenti، ايه نوض انت راك تحكي عليهم ما تكونش كنت معاهم. الي خرج.